ايوا يا البنات، وكي جيتكم ها انتوما القويميجه والفيستا. خصني اختكم غير الكريفيطه. ها انتوما صافي كلشي مزرقاه، دريره زريرقه. ايوا صافي دابا ما عندكم ما تقولوا، ماشي خدي ديما ياكو صافي. مقاده الحاله دابا، اللهم لك الحمد. السلام عليكم الحباب، السلام عليكم الغزالات، كي بقيتوا؟ صحيحتكم لاباس؟ نتوما لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وباحوال طيبه ان شاء الله، وربي يحفظكم ويرعاكم وينجيكم من كل شر يا سيدي ربي. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على التعاليق الزوينه ديالكم، على البارطاج ديالكم. الله يحفظكم ويرعاكم. هادشي اللي غنقول لكم. المهم اخواني اخواتي، اليوم غادي نتكلموا على القصه ديال نرجس الحلاق، وعلى هذا الانتقاد اللي تلقاته عند بزاف ديال القنوات، خصوصا في هذا الخروج ديالها الاخر اللي خرجات باش تعتذر على العائله ديال راجلها. ولكن للاسف الشديد كاينين شي ناس اللي شافوا هذا الخروج هذا انه مدله للمراه المغربيه. انا ما كنعتبروش هكذا، انا كنعتبرو يعني واحد الانسانه اللي عندها قلب الابيض، ان الانسانه مسامحه. ولكن غادي نهضروا على هذا الموضوع من بعد. وكذلك بغيت نتكلم على كاينين شي ناس اللي كيضربوا لهاد الانسانه في العرض ديالها. يعني منين ولدت البنت ما كانتش في حاله قانونيه، لان من داك الخرجه ديال الحاج فلان اللي تكلم وقال بلا راه حنايا جالسين كنصايبوا الاوراق البنيه الصغيره وكنديروا الاجراءات ديالنا باش يعني المسائل تكون اون اوردر. يعني كاينين شي ناس اللي قالوا يعني حللوها كيف ما بغاو هما، حللوها وقالوا بلا صافي ما دام عاد كيصايبوا الوريقات لداك البنيه الصغيره الا وراه ما كاين زواج لا والو، راه داك الشيء باين يعني صافي راه ما كاين لا زواج لا والو. اذا مادام البنيه ما عندهاش الوريقات اذا الزواج راه ما كاين شيء. ولا انا كنقول لكم ماشي هكذاك. بنادم قبل ما يبقى يهضر خص يعرف شنو كاين. يعني البنت اصلا تزادت يعني في كندا، ما يمكنش ان الراجل يكون هو في المغرب وهي تما وصايب لها الوريقات تما يدخلها في الحاله مدنيه. البنت تزادت في كندا خصها تقيد في القنصليه المغربيه ديال كندا، يعني بالورقه ديال السبيطار منين البنت زادت تما، وبالعقد ديال الزواج شيء طبيعي، وكتمشي للقنصليه وتقيد فيها. وعاد يعني من بعد بهذه الاجراءات اللي كدار تما، من بعد تقيد سميتو في المغرب. هذاك الشيء باش هو هضر بلا قال لك بلا راه حنايا تنطلعوا نسبقوا باش نقيد، يعني باش كل البنت عندها الوراق يعني الوريقات ديالها والمسائل ديالها كامله. يعني ماشي انها المراه ما دايراش العقد. وهذا الشيء كامل راه ما كيدارش، هذه الاجراءات كلها ما كدارش بين نهار وليله، راه خص وقت. وانا كنعرف واحد شي ناس كانوا ساكنين حدانا، يعني المراه كتبت عليها الظروف انها مشات ولدت في الطليان. راه كنحلف لكم بالحلوف راه البنت دخلت المدرسه وهم مازالين كيتقاتلوا على يعني على العقد ديال البنت، لانه ماشي بالساهل. الا ما كانش دارت المسائل من النهار الاول كما يرام، راه بنادم كيبقى طالع نازل باش يصايب الوريقات، لانها حاله خاصه. تولدات في كندا ورجعت يعني للمغرب. سوا لا كانت هي نرجس قامت بالمسائل ديالها، تزادت البنيه مشات قيدتها في القنصليه المغربيه وقامت بالاجراءات اللازمه. هذا من جهه. وواحد من جهه واحده اخرى انه السيد الحاج فلان بواحد التصريح اللي في واحد الجريده اللي سميتها كيوسك انفو، اللي كيهضر ثاني منين سقساوه شنو هو الراي ديالو في هذا الشيء اللي وقع مع نرجس الحلاق ومع الابن ديالو. اشنو جاوبهم الحاج فلان؟ قال لهم ما غاديش نطول عليكم، غنقرا لكم غير هاد لافراز هذه اللي قال: انا فنان ماشي حلايقي، ولكن داكشي اللي دارت ماشي ديال بنات الاصل. انا غير واحد الحاجه غادي نرد عليك الحاج فلان مع كامل الاحترام والتقدير لسيادتكم، ولكن في هذه القضيه انا متفقاش معك. لانني قريت عاوتاني في انستغرام واحد الميساج اللي خلاه الابن ديالك من بعد هذيك الخرجه الاولى ديال نرجس، اللي كيقول انا ما غاديش نجاوبها وما غاديش نضرب في يعني في مين بنتي، وما غاديش نضرب في 10 سنين. يعني هاد السيد مع هاد البنت لمده 10 سنوات وهو غادي كيجرجر فيها. يعني تزوجوا راه ماشي بعيد باش تزوجوا، عام ونص، عامين، يعني 8 سنين ولا 7 سنين
وانت مجرجر في هاد بنت الناس. ما كنظنش، لان ما كاينش شي بنت في العالم اللي ولد الناس غادي يقول لها اجي البنت نديروا الحلال ونتزوجوا وندخلوا كما كنقولوا للبيوت من ابوابها، وغادي تجي تقول لك هي ولا لا خويا ماشي هاد العام الجاي ان شاء الله، العام الجاي ان شاء الله واجي ياخذني هاد العام، لا ما مستعداش. ما كايناش هادي، ما كاينش شي بنت اللي الراجل غيقول لها اجي نتزوجوا وهي غتقول له لا غدا ولا بعدو ولا العام الجاي ولا هادي. اذا الابن ديالك واش هادي خدمه ديال ولد الاصل، يعني 10 سنين هو كيعرف داك البنيه وهو مشحفها 10 سنين ضيع عليها اجمل يعني السنين ديالها. من البنت انا كيسحبني بان مازال عندها 26 ولا 28، البنت عندها 34 عام. اذا عرفتيها وهي عندها 24 عام في يعني عز الشباب ديالها، وبقيتي مجرجرها حتى 34 عام. والنهار اللي حن عليها الله ودرتي بها العقد ما خليتيهاش تفرح براسها، ما فرحت لا بسبوع بنتها بحال البنات، ما فرحت يعني لا بالعرس ديالها، ما خليتها تفرح بحتى شي حاجه وقبستيها. اذا اولدي من هاد الانسانه هادي انت يا ما راضيش بها وما شايفهاش انها في المستوى ولا انك حشمان بها، اذا علاش جلستي هاد السنين كلها؟ كيعجبكم تعذبوا بنات الناس، كيعجبكم تمحنوا تبقاو يعني شنو كنقول لك، انت عجباني ولكن لا خلينا هكذا هادشي ما كاينش حنيني. وشحال يعني حتى النهار اللي تزوجتوا ما قدرتي ولا تصويره مع بنتك ومع سميتو، كتقول بالله انك حقا نتايا ما باغيش تخرج للسوشيال ميديا، ما باغيش داكشي مستور. اوليدي راه الزواج اشهار، يعني منين كنتزوج المراه مع الراجل، راه علاش ملي كنبقاو نديروا شي عرس نبقاو داها والله ما خلاها داتو والله ما خلاتو. علاش؟ لان كنشهروا بلا فلان دا فلانه. اذا ما يمكنناش نتخبعوا. ما تنقولكش شي من حقك انك تقول ما نبان شي في اليوتيوب وما نبانش معها سميتو، هذاك الشيء من حقك. ماشي يعني اليوتيوب ما بغيتيش تبان ما تبان شي، ولكن التصويره تعزها في مراتك انك تبان معاها في الانستغرام. مع العلم انت عندك انستغرام وداك الشيء وراك انك فنان، يعني وجه معروف، ماشي ان نقولوا شي واحد ما عنده علاقه بالسوشيال ميديا يعني باش نقولوا بالله هذا لا ما عنده علاقه. اذا ما كيبغيش يبان حتى واحد ما كيعرفو، من حقه انه يقول مرته تكون فنانه وتكون فنانه معروفه. لا مرتي شحال ديال الفنانين ما مبينيش يعني رجالهم، لان رجالهم ما باغينش، وهذا الشيء من حقهم ماشي بالضروري ان اي واحد ها هو راجلي ها هي مراتي. ولكن ملي تكون انت اصلا فنان وانت يعني عندك انستغرام ديالك وداك الشيء، ولكن باش دير غير التصويره وتبان يعني مع مراتك، هذا راه قله احترام ولدي، هذا قله احترام وماشي معقول. ولكن راه ماشي لافوت منك، لان انا كنحترم هذيك البنت لان تفرجت ليها في الفيديوهات ديالها كامل ولقيتها انها انسانه صبوره، انسانه واعيه، انسانه راقيه. ما عندي ما نقول فيها، انسانه مثابره. اش غادي نقول لكم، يعني واحد الانسانه اللي باغا توصل في الدنيا. وهي راه قالتها في الفيديوهات ديالها، تقول انها واثقه ان شاء الله واحد النهار غادي توصل لواحد المرتبه عاليه. وبصح الناس اللي عندهم بحال هاد الانسان هادي اللي عندهم طموح وكيجاهدوا في الدنيا باش يوصلوا لواحد الحاجه، غادي يوصلوا واحد النهار غادي يوصل. راه شوفوا، راه تبارك الله وصل علمي البنت انها يعني كتقرا عندها قناه هذه اليوتيوب، عندها الانستغرام، لان البنت ما جالساش. ماشي ان واحد الانسانه اللي هي جالسه مربعه يديها وكتسنى فارس الاحلام يجيها. هذاك الشيء احنا اللي ما فهمنا شيء، كيفاش انكم تجلسوا هذه المده كامله مع العلم انكم يعني ما محتاجين حتى شي حاجه. تبارك الله، الا بغيتوا تتزوجوا غتزوجوا، هي خدامه على راسها وانت خدام على راسك. يعني ما عندكم شنو هو هذا المانع اللي يخلي هذه العلاقه تدوم حتى 10 سنين وانتم 10 سنين نتوما مجرجرين وما كاين حتى حاجه، تزوجتوا غير مؤخرا. هذا بحد ذاته لا يعقل. وانا اللي بغيت نقول لك انا رجيس، لانه يمكن يعني ندافعوا عليك في اي حاجه، ولكن في هذه المساله ما ندافعش عليك، لان في هذه بحق الله هذه غادي تكون موعظه لبزاف ديال الناس، لانك انتيا ما عطيتيش القيمه لراسك، انتيا اللي دليتي راسك بنفسك. لان من النهار الاول باش كتشوفي الراجل غادي يكون مجرجرك غادي مجرجرك، ما هي عام ما هي عامين. واش حنا محتاجين عباد الله
10 سنين باش نتعارفوا، ولا 8 سنين ولا 7 سنين، ما عرفتش دابا واش هذه عامين باش تزوجتوا، يعني 8 سنين وانت معاها، شنو كتسناو؟ اذا علاش نتقدم هاد التنازلات؟ علاش ما يمكنش بنادم يبقى ديما نعطي؟ المراه ما يمكن لهاش تبقى ديما تعطي تعطي تعطي، وهذاك يعني الطرف الاخر ما كيعطيكش. اللي تنقولوا اللي قدم السبت يلقى الحد، ولكن انت قدمتي السبت، ولكن الحد مع عمره ما بغى يجي، ما بغاش يجي لك انت، لانه عطيتي بزاف ديال التنازلات لهذا السيد. وهذا الشيء اللي انا بحق الله كنلومك، وهذا الشيء اللي وقع لك دابا ما غتلومي غير راسك، لان هذا الشيء انت هي اللي طيحتي راسك في بيديك، لان تبارك الله ما خاصك والو بخدمتك. يعني البنت راكي تبارك الله يعني جميله، ما عندنا ما نقولوا، وخليتي راسك توصلي لهاد الدله هذه اللي وصلتي لها حتى هنايا. انا الراجل شحال هذه هو مجرد راك لا جواج لا حتى شي حاجه، ما يبغي يبان معاك، ما يبغي. الا كان واحد الحاجه بعدا نقول لكم البنيات كاع نتوما اللي مقبلين على الجواز، واللي مع شي واحد ولا سميتو، شتي منين تشوفي عائله الراجل بحق الله يعني معكسين من النهار الاول، والله العظيم غير هربوا غيبقاو وراكم حتى يخربوا لكم عيشكم. اللهم بنادم ما يعني يحاول يعني يجرب في جهه اخرى. الله على واش الرجال قلالين؟ ملي كيكونوا بنات الناس، ملي كتكونوا بنات الناس ربي غادي يسهل لك على قد نيتك، وربي ان شاء الله غادي يجيب لك ولد الناس اللي هو غيستاهلك ويحترمك ويدير لك قيمتك. لان الراجل اللي ما يديرش القيمه للمراه ما عندنا ما نديروا به. اش غادي ندير بهذا الراجل انا اللي ما مقدرنيش وما محترمنيش وما عاطينيش قيمه لا حدا، يعني حدا عائلته وحدا صحابه وحدا جيراننا وحدا عائلتي وحدا يعني حدا العالم. الراجل اللي ما يعطيش القيمه لمراته ما عندي ما ندير به. مركبي الا كان غير بحال هكذا، يعني ماشي كنحرش انا البنات على الرجال، ولكن لا يكون واحد الحاجه يعني واحد الحب متبادل. الا كنت انا نعطي لهذا الراجل نعطيه الحب الاعمى كما كنقولوا، وهذا الراجل ما كيجي من عنده حتى شي حاجه، ما عندي ما ندير به. يعني ما عندي ما ندير به. هادشي اللي كنقولوا ما كنقولوش غير على الرجال، هادشي حتى بالنسبه ديال العيالات ولا البنات المقبلين على الزواج. اذا كنتي كتبغي راجلك، اذا بغيه هو وبغيه حتى عائلته. ما يمكنلك شيء تفرقي بين الراجل والعائله ديال الراجل. لا احترمتي العائله ديال راجلك وكبرتي بها وعزيتي بها، راه بحال اللي كتكبري براجلك، يعني راه بحال ما كاينش فرق. هو راه كيحس بواحد الافتخار ملي كيلقى ان المراه ديالو كتعز العائله ديالو كتحترمها. هذا الشيء راه ما يمكن شيء. خص الدنيا راه اخذ وعطاء. الا بقينا غير واحد الحوايج المزيانين كيجيو غير من واحد الجهه، راه ما يمكن شيء. الحياه ما يمكن لهاش تكمل. وهذا الشيء اللي وقع لها يعني النرجس الحلاق، لانها بقات كتعطي هذه المده كلها وهي كتقدم. ما كنقولوش بلا هو في هذه المده كامله ما دار حتى شي حاجه، لا. راه الحياه الزوجيه ما كيعرف حتى واحد، ما يمكنناش نعرفوا اشنو واقع بيناتهم، ولكن حنا كنشوفوا غير كنحللوا وكنشوفوا هاد السنين كامله هذه ان بنادم يدوز هاد المده كامله ويعني وما تزوجش بها. هاد الشيء راه ماشي معقول. يعني ماشي معقول ان هاد السيده هذه تضحي هاد السنين كامله وهي معاك، يعني بلا ما تدير المسائل ديالك القانونيه. اذا هذا الشيء هو اللي خلى هاد السيده هذه تنفجر وتخرج يعني لمواقع التواصل الاجتماعي وتقول على المشكل. مع العلم انني ما كنشجعش هاد الناس هادو اللي كيخرجوا يعني يخرجوا يقولوا لنا المشاكل ديالهم في السوشيال ميديا. انا ما كنشجعش على هذا الشيء، ولكن راه ملي توصل بك حتى الجدر، وخصوصا انه هو اللي قال لها يلا جري طوالك خرجي يا لاله قولي لهم راه حنا ما بقيناش بعضياتنا. اذا المراه خرجت الحاجه راه ماشي هي ما عايرتش العائله ديال احمد فلان، هي ما عايرش العائله، ما قالت حتى شي حاجه اللي فيها العيب. قالت بلا العائله ما باغيني شي، ما قالت شي حاجه، يعني ما سبت ما قذفت، ما قالت حتى شي حاجه. قالت هاد الجمله هذا انا راه خرج باش نقول لكم رانا ما بقيت شي مع راجلي، وما بقيت شي لانها العائله ديالو ما راضياش بيا، ولدرجه انها باش تعرفوا يعني المعاناه اللي كانت كتعيشها. يعني شبهت الحياه الزوجيه ديالها واحد يعني بحال الحرب، معركه ديال الحرب. قالت لك انا يعني كنت واخده واحد الحرب، ولكن للاسف الشديد انهزمت لان صافي ما بقاش عندها القدر انها تزيد تكمل. وهذا الشيء
يكون موعظه، يعني موعظه لاي بنت. ما تطولوش وما تصبروش على الراجل، ما تدلوش راسكم. الدل راه ماشي مزيان. الحب راه جميل كما كنقولوا، حبوا، ولكن انك تطيحي من قيمتك ولا تقدمي هاد التنازلات الكثيره. لا، بغيو نفسكم قبل ما تبغيو الشخص الاخر. يعني بغيو الشخص الاخر ما كاين مشكل، ولكن نبغي نفسي. لا سيدي، مسلمين دير معايا المسائل القانونيه. علاش انا واش انت هادشي تبغي لختك ان شي واحد يكون معاها ويبقى مجرجرها هاد السنين كامله بلا فايده؟ لكم على القصه ديالي انا باش تلاقيت راجلي. حتى انا يعني بحالي بحال البنيات، تلاقيت مع راجلي وانا عندي 18 عام. حتى انا يعني كان راجلي ملي تلاقيتو تنحماق عليه، كنتسطى عليه، يعني بحال كاع البنيات ملي كيتلاقاو هذيك فارس الاحلام كيكونوا في واحد العالم وواحد اخر. ولكن هذا ما منع شيء انني ملي تلاقيت مع راجلي انني نصبر عليه، ماشي ما نصبرش عليه. ماشي غتلاقي، مع العلم انني تلاقيتو راجلي فرنسي جا للمغرب، تلاقيتو النهار الاول اول حاجه كنهضروا عليها نتزوجوا. اش قال لي الراجل؟ لا، منين قلت له نتزوجوا خلعتو وقال لي لا، انا ما يمكنليش نتزوج دابا وانا عاد خارج يعني واحد الطلاق. ما يمكنليش، انا ما مستعدش، انا باغي نتزوج بك، واعدني بالزواج. ولكن قال لي هاد الساعه لا، من بعد. قلنا ما كاين مشكل، نصبروا على الراجل مادام ما قالش حدايا. ما غاديش نبقى انا خارجه داخله معاه، راه ما قالش حدايا، راه بعيد. مشى العام الاول، جا العام الثاني، ايوا يا الراجل شنو نديرو؟ نتزوجوا. قال لي لا، مازال يعني ما مستعدش، خليني شي شويه غادي نتزوج. قلت لك غادي نتزوج بك كوني هانيه، ولكن ماشي دابا. ايوا اش غنقول لكم اخوتي، غير هو مشى من هنا وانا نسد عليه من هنايا. يعني ما عندي ما ندير بالغرض. انا قلت الراجل صافي، صبرنا عليه المره الاولى ما كاين مشكل، تفهمناه. الراجل ما باغيش، ماشي غير الراجل، غير اجي نتزوجوا، نعطيوه واحد الوقت. جيتي المره الثانيه ما كاين مشكل، ولكن من بعد يعني صافي. قلت له شوف حنيني، الا كنتي باغي تجي للمغرب تسارى وتدوز عطله، الحمد لله راه المغرب يعني كبير، سير لك لاي مدينه كيف ما بغيتي. ولكن انا صافي عطيناك، جيتي المره الاولى لا، جيتي المره الثانيه ما كاين حتى شي حاجه، اذا غادي نسالي ونفضي. وكنحلف لكم بالحلوفه البنات، واخا مع العلم ان ديك الساعه انا مثلا صغيره وكنبغي راجلي، ويعني انا باغا نتزوج كاع بحال كاع البنيات. انا غير اش غادي نقول لكم، كنهضروا على شحال هذه كانت فرنسا شي حاجه عليها الهمه والشنه. متى دابا ما بقات حتى شي حاجه. انا غير ديك الساعه كون 18 عام وانا كنقرا في الباك، غير انا جاني الراجل غادي نتزوج وغادي نمشي لفرنسا، صافي ما بقيت طيها في قرايتي. بحال انا هذاك الراجل اللي جاني راه هذاك هو، راه فيه الباك، راه فيه لا ليسونس، راه فيه الدكتوراه، فيه كل شيء. صافي اختكم غادي تمشي للخارج، يعني ما بقات لي قرايه. واش غادي ندير انا وانا غادي نمشي للخارج؟ تما راه كيلقاو الفلوس غير طايحين في الارض، ما عندي ما ندير حتى شي حاجه. انا لقيت الراجل فيه كل شيء، يعني 18 عام جاني وانا مازال كنقرا في الباك. صافي اختكم حبست كل شيء. ولكن الحبيبه منين قطعت عليه واحد الشهور، واحد 7 شهور، حتى لواحد النهار هو كيعيط، يعني تيعيط تيقول لي شوفي ابو شرا انا غادي نتزوج بك. قلت له شنو غادي تجي سميتو؟ غادي تجي باش دير بيا العقد؟ تيقول لي صافي رانا خممت مزيان، صافي رانا غادي سميتو. وقلت له بغيتي تتزوج بيا وبلاتي. ودابا راك عارفين داك الهضره ديالي الفرنساويه المعوجه، كلمه بالعربيه وكلمه بالفرنساويه، ولكن قاضيه اختكم الغرض. قلت له ما كاين مشكل، غادي تهضر مع خويا، لان ما يهضرش مع بابا ما كيعرفش الفرنساويه، غادي تهضر مع خويا. قال لي خوك معايش غيكون في الدار. قلت له 7. والسبعه يعني اختكم كنا جالسين، امي الله يرحمها وبا الله يرحمه، يعني جالسين كاملين كنتسناو خويا باش يجي والتليفون باش يصوني. وهنايا باش يعني الراجل بصح صونا وطلب يدي من عند خويا، وقال لخويا شوف انا كنقول لك باغي نتزوج اختك، ولكن الا صبرتوا عليا حتى الصيف ما كاين حتى شي مشكل. انا الصيف غادي نشد عطلتي وغادي نجي. ما كنتوش باغي قادين تصبروا، انا نجي دابا، غادي نحاول نقد الامور ديالي في الخدمه وغادي نجي دابا. يعني قال له خويا لا حنا تايقين فيك، مادام عطيتي الكلمه وداك الشيء راه صافي ما كاين مشكل، غادي تسناك. هاد الشوميشه هاد الشوميشه غتسناك حتى الصيف. المهم هذاك الشيء تنقول لكم ما تطولوش اخوتي. علاش نطول انا مع شي واحد يعني جا بلا ما نقص عليكم. المهم وجا راجلي كيف ما قال، وما هضرت ما تكلمت ما قلت حتى شي حاجه حتى شي واحد، لا جيران ولا حتى واحد عارف شي حاجه. تنهار اللي جا الراجل وضربت العقد عاد بقينا داها والله ما خلاها. تا درنا يعني درنا كما تيقولوا الكحل في الابيض، عاد
ديك الساعه كنتسمى بالله راه انا كاينه شي حاجه. ما يمكن لكمش تبقاو تصبروا على راسكم، ما يمكن لكمش تخليو ولاد الناس يجرجروكم. الله يرضي عليكم ابنياتي، ما تخليوش ولاد الناس يجرجروكم. اللي فيه الخير، اللي تنبقى فمي كينشف، اللي فيه الخير راه كيبان في الاول. صافي عطيوهم. لا كنتو كتقراو بعضياتكم، هذوك نقدروا هما اللي كانوا كيقراو بعضياتهم كيتحبوا داكشي وكيتسناو يساليو القرايه وغادي يتزوجوا من بعد. ولكن الناس اللي كيكونوا خدامين ناضيين، انت خدام وانا خدامه ولا هذه، لا راه صافي دابا شنو نبقاوش نبقاو نتسناو الرجال. صافي نتوما خدامين على المراه. بحال دابا هاد النرجس اللي خدامه يعني مستقله بالذات ديالها وصبرت هاد السنين كلها، راه ما فهمتهاش. انا ما فهمتهاش والله يحسن العوان. واش غادي نقول لكم؟ الله يهدي ما خلق، والله الله يسهل عليكم البنيات كاملين. ودابا ان شاء الله ربي يجيب ليها شي ولد الناس اللي فيه الخير. وصافي حتى هي ان شاء الله كيف ما قالت، راها منين خرجت بهذاك الفيديو التالي راه قالت لكم بالله صافي راه طوات الصفحه وراه غتبدا ان شاء الله صفحه جديده. وراه خرجت غير باش تعتذر لان ما بغات لهمش الضرر. كيف ما قلت لكم هذا كيبين على الطيبه ديال القلب ديالها، على الاخلاق ديالها. هادشي اللي كيبين، ما كيبينليش انا الدل. هي بصح غلطت ومنين خلت من الاحترام ديالها في الاول ديال العلاقه. اما في هذه الخرجه هذه لا، هذا كيبين بالله انسانه راقيه. هادشي اللي كيبين ليا. والقلب البيض راه قالتها، انا قلبي بيض فعلا. تفرجوا في الفيديو ديالها وغتشوفوا هذه الانسانه كي دايره، قلبها بيض غير كتضحك. وربي ان شاء الله غيعطيها على قد نيتها، ومازال غادي يجيب لها واحد ولد الناس اللي غادي تفهمها، لانها تبارك الله وصلى على النبي غزاله مثقفه. ما عند بنادم ما يقول. ان شاء الله بحول الله كيف ما قالت غادير الاسبوع ديالها وغادي تفرح براسها ان شاء الله. وان شاء الله يكون عندها واحد المستقبل زاهر. وهي راها طوات هاد الصفحه، جمعات وطوات خرجت باش تهضر على هذا الموضوع هذا، باش الفام كاملين يتشدوا. قالت لكم راه ما بقيتش باغيه يعني تهضروا ليا في هذه المساله هذه. صافي واحد الصفحه وتطوات، يعني ما هي الاولى ولا الاخرى اللي غادي تفارق مع واحد السيد ما تفاهموا شيء. اللهم سميتو يتفارقوا دابا قبل ما يديروا بحال اللي داروا شي بعضين 3 و4 ديال الوليدات عاد تيبان لهم سميتو. اما هي راه صافي عندها بنيه وحده ما سهلش الله 10 سنين هذه وهي كتعاني مع هذا السيد اللي ما مقدرها شيء. اذا صافي ما بقات زياده. راه قالت لك هي صافي مستحيل باش غادي نرجعوا بعضياتنا. اذا كانت هذيك البنت هذيك هي الضحيه، ولكن ليها سيدي ربي راه باها ما ميتش وامها ما ميتاش. غادي يعني كنتمنى واخا العلاقه ديالهم تسالات على وجه داك البنيه، يبقى واحد واحد العلاقه مزيانه اللي كتبقى بالاب والام. ماشي حنا نديروا داكشي اللي كنديروا حنا مغاربه. فينا هذه القاعده سبحان الله العظيم، غير كنتفارقوا مع الراجل وتبدا البونيه، هو يجر من هنا وهي تجر من هنا وهي تقاتل من هنا وهو يتقاتل. لا نديروا بحال الكور، كيتفارقوا على قبتي، كيتفارقوا. ومني كيجي بحال مثلا كيتفرقوا بعضياتهم، ملي كيجي بحال هكذا ديال هاد لي فات ديال لافانداني ولا هادشي ديال نوال، كتلقاهم كيتجامعوا مع وليداتهم ويجلسوا يتعشاو ولا يتغداو بعضياتهم، وكيبقاو يعني مع علاقه يهضروا بعضياتهم على المستقبل ديال وليداتهم. حنا لا، غير كنتفارقوا وكنبداو هو دار هي دارت ونبقاو مدقع. علاش؟ الله اعلم علاش. صافي تلاقينا بالتي هي احسن ونتفارقوا بالتي هي احسن. المهم اخوتي سمحوا لي راه طولت عليكم في هذا الفيديو. كنتمنى ينال اعجابكم والله يسهل عليكم والله يفرحكم والله يفرح البنيات كاملين ويبعد عليكم ولاد الحرام، وكذلك يفرح كاع هاد الشبان اللي مقبلين على شي. لان كنهضروا على العيالات، لا تا الرجال. الله يلاقيكم بنت الناس، الله يلاقيكم شي بنت من الناس مرضيه اللي تعزكم وتحترمكم وتعز بالعائله ديالكم واللي تخليكم في واحد المرتبه اللي تكون هي واحد المرتبه مزيانه. وسمحوا لي كنبغيكم ونحماق عليكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله. مع السلامه.